لازم تانكي، لا ما يضخ ذيك. وعلى هذا التغليف ذيك المرة هم قب هو. ايه والنوب بس لا تلقف العمارة هاي يمكن قبت من فوق. الكهرباء تخوف. هو قاعد ياكل، قاعد ياكل. ايه بس الاطفال منين تجي؟ لا اجت طبت. هسه مثلا تجي هسه المفروض يشغلون هذا الفوق هم. هذا المدفع الفوق فوق ذيك. هاي بالصين طب صعد الرافع قبل وطفاه من فوق. اي جاي يطفي والله. المشكلة الفوق اذا ما تطفي قاعد تاكل.